إن ما حدث في العهود الماضية كان فيه تقييد للحرية التي خلق الله الناس عليها، فقد كانت القيود تخنق عقول الناس وتمنعها من التحليق في عالم الإبداع وفصول الاختلاف وعالم الرأي. وإني آليت على نفسي أن أسمح للناس جميعا أن يخوضوا في كل مسألة للعقل فيها نصيب، اللهم إلا ملحدا يجاهر بالمعاداة لله سبحانه وتعالى. ولكن ألا يغضب هذا من لا يرون للعقل دورا واعتمدوا في دينهم على النقل فحسب، فضلوا في فهم النصوص وأضلوا بغير علم، بل زادوا الطين بلة فرموا بالبدعة كل من لم يأخذ برأيهم تحت دثار يسمونه أهل السنة والجماعة، فلا سنة أقاموا ولا جماعة أبقوا. سأحرص على ألا يتعرض أحد من هؤلاء الذين تتحدث عنهم لأي مسلم بعد اليوم. بارك الله فيك يا أمير المؤمنين، وجزاك الله خيرا عن الإسلام وأهله. أيها الفتى الشقي، أعطنيه عنك يا أحمد فإنه لا يدعك ترتاح. دعيه يا عباس فقل ما أراه. كان الله في عونك، لا أدري متى ترتاح، في النهار مع طلابك وفي الليل في صلاتك. هذا من فضل الله علينا يا عباس، فما خطوت خطوة إلا كتب لك مثل أجري، فقد تحملت مني الكثير وما رأيت منك إلا الصبر الجميل. أيها الإخوة، إن كل ما نقول به لا يتعدى تنزيه الله سبحانه وتعالى عما لا يليق به. أنوصم بالخطأ لأننا ننزه الله سبحانه وتعالى عما يقوله الأدعياء الضالون؟ وقولنا إن القرآن مخلوق مؤيد بالأدلة والبراهين، أما إنكار العوام ذلك فأوهن من أن يدعمه دليل. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. فهل بعد هذا الكلام كلام؟ من تقصد بالعوام أيها الجاهل؟ تقصد بهم شيوخ بغداد وعلماءها؟ لقد أضلتكم عقولكم وأوردتكم حياض البدعة والمبتدعة. من تقصد بالمبتدعة أيها الأحمق؟ غفر الله لك وهداك إلى الحق. المبتدعة هم من ملأوا صحن عقلك هذا بالشبهات لتثير بين الناس الفتنة فتفسد عليهم دينهم ودنياهم. أمسك عليك لسانك أيها الضال المضل، وإياك أن تذكر مشايخي بسوء يا ربيب الجهالة والضلال. هيا انصرف ولا تنجس مساجدنا بفساد عقائدك وضلال مذاهبك. اذهب هداك الله، اذهب. اهدأ يا أبا النصر، اهدأ، إنهم أقل من أن تبخع نفسك على أثارهم. ملأوا الهواء بسمومهم، حتى مساجد الرحمن لم تسلم من بدعهم. إلى هذا الحد وصلت وقاحة أهل البدع، كل هذا بسبب تساهل المأمور. اهدأ يا أبا النصر. لأبي عبد الرحمن الفضل أن شرفني برؤية وجه أمير المؤمنين، وهداني إلى طريق الحق وخلصني من طريق الضلالة. إذن فللشيخ المريسي مطلق الولاء ونهاية الوفاء منك يا أبا العباس. يا مولاي أعزك الله، إن محبتي لأبي عبد الرحمن كمحبتي لابني لأبيه، فإن خرج أبي عن طاعة أمير المؤمنين لم يبق له في قلبي مثقال ذرة من المحبة والوفاء. إن ولائي المطلق لأمير المؤمنين فحسب، ولن يزاحم ذلك الولاء مخلوق. أين ترى نفسك يا أبا العباس؟ لا أراها إلا حيث يراني أمير المؤمنين،
أنا خادمك وعبدك يا مولاي. إن وضعناك في العسس يا أبا العباس ما كنت فاعلا؟ خلعت عيني فلا أرى إلا بعينيك يا مولاي، وأصممت أذني فلا أسمع إلا ما يريد أمير المؤمنين. سنرى يا أبا العباس حسن العمل بعد أن رأينا حلو الكلام. ألم يقل رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. ففيما الصمت إذن على منكر هؤلاء الشرذمة؟ خشية الفتنة يا أبا نصر، لا نريد أن نثير الناس على الخليفة، فربما حدث فساد أكبر مما هو واقع الآن. وهل هناك فساد وظلم أشد مما يقع؟ أن نثير الناس على السلطان حين ننتصر لديننا ضد المبتدعة الذين أطلق لهم الحبل على غاربه؟ أن نثير الناس على السلطان حين لا ننكر عليه وعليهم ما ملأوا به آذان العامة من الكفر والضلال؟ إذا كان الأمر كما تقولون فأهلا بها ونعمت. يبدو أن الخزاعي يغرد خارج السرب، فعلماء بغداد من أهل السنة والجماعة يتحاشون الاصطدام بإخوتنا، لكن الخزاعي له طبع يختلف وجد يدل به على العباسيين. كيف؟ كان جده واسمه مالك بن الهيثم من أكبر الدعاة إلى دولة بني العباس، وكان أبوه يغشاه أهل الحديث، وقد بايعوه في سنة 100 للهجرة على القيام بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر حين كثرت الشطار والدعار في غيبة المأمون عن بغداد. إذن فهو سليل أسرة عريقة في النزاعات، وله سجل حافل في المطارحات. أجل يا بدر، ولكن جيد أنك استطعت إخراج أحدهم عن صمته حتى ولو كان أحمد بن نصر الخزاعي. وهذا ما كنا ننتظره منذ زمن. ومن ترك المضمضة والاستنشاق ناسيا حتى صلى ثم تذكر بعد أن فرغ من صلاته عليه أن يتوضأ ويتمضمض ويستنشق ويعيد الصلاة. ومن تذكر وهو في الصلاة انصرف عنها وتوضأ وتمضمض واستنشق ثم صلى. هي أنت ماذا تفعل؟ أنا يا شيخ؟ أجل أنت. أكتب ما قلت يا شيخ. امحو ما كتبت عني يرحمك الله. كما تشاء أيها الإمام سأفعل. إخوتي في الله، قلتها لكم سابقا وسأقولها الآن: لا تقلدوني ولا تقلدوا مالكا ولا الشافعي ولا الأوزاعي ولا الثوري، بل خذوا من حيث أخذوا. حسنا أيها الأخوة، سنعيد ما بدأنا به في بداية الدرس. افتحوا قراطيسكم. كل ذلك بسبب جماعتك المعتزلة. أنت تتحامل على إخوتي يا أبا ليث. تحامل عليهم لولا تسلطهم على الحكم وطردهم لكل من لا يدين بأفكارهم، لكنت الآن على رأس عملي، ولم أحتج إلى تدريس بضعة رجال لا يفقهون إلا قليلا. المعتزلة لم يتسلطوا على الحكم، بل إن أمير المؤمنين حفظه الله هو الذي قربهم إليه بعد أن أنار الله بصيرته وهداه إلى الحق، ورأى فيهم إخلاصا ليس لغيرهم. ثم ألا ترى الفرق بين أن يكون المعتزلة في الحكم وبين أن يكون غيرهم؟
نعم، رأيت الفرق. طردونا من أعمالنا، وجزاكم الله خيرا أن منحتمونا حق الحياة وحق الكلام. ثم من قال إن أهل الحديث قد طاردوكم وغلبوا السلطان عليكم وقلبوا لكم ظهر المجن؟ إن أهل الحديث أوعى من حماقتكم وأعقل من جهالتكم. إن الإمام الشافعي على الرغم من قرابته لهارون الرشيد رحمه الله إلا أنه لم يحرضه يوما عليكم. إذا من الذي أغرى الرشيد وابنه الأمين بالتضييق علينا؟ ربما رأوا أن في انتشار أفكاركم الضالة تفريقا لكلمة المسلمين وإفسادا لدينهم وإشغالهم بما لا ينفع. قل لي بربك، ما خوضكم في عالم الغيب وأنتم لا تدركون عالم الشهادة؟ كفاكم سفها وضلالا يا رجل. ما لي أرى لسانك قد عجز عن الكلام. لا، لم يعجز، ولكن الجدل مع أخي الجهالة لا ينفع. تذكرني بأبيات للشافعي يقول فيها: يخاطبني السفيه بكل قبح فأكره أن أكون له مجيبا. يزيد سفاهة فأزيد حلما، كعود زاده الإحراق طيبا. لا بأس عليك يا أبا معن. لولا أن بدرا الكلاعي أخبرني أنك متوعك لما علمت بذلك. الحمد لله على أي حال. الحمد لله. وكيف أنت الآن بعد أن رآك الطبيب؟ الحق أقول لك يا صاحبي أنني أجد نفسي إلى نقصان. الطبيب هو الله سبحانه، ونسأل الله حسن الختام. لا تقل مثل هذا الكلام يا أبا معن، أمتعنا الله بك. إنما عزائي أنني رأيت كيف أعز الله مذهبنا ونصرنا على أهل الكفر والضلالة وأنا حي. كل ذلك لم يكن لولا فضل الله، ثم ما بذلته من نصح وإرشاد لابن الأشرس. كلكم محسن يا أبا عبد الرحمن، وأرجو ألا يخيب الله مسعاكم ولا يوغر صدر أمير المؤمنين عليكم، ففوات جناب السلطان ضياع وخذلان. لا تخف، أنا حريص من هذه الناحية. أعرف يا أبا عبد الرحمن، أعرف، ولكن في نفسي أمر لا أريد أن أكتمه عنك. قل فداك نفسي. اسمع يا أبا ليث، أنت صديقي وتعرف مكانتك في قلبي، وأعدك بأنني سأكلم الوزير ابن أبي دؤاد كي يعيدك إلى عملك. جد لنفسك عند ابن أبي دؤاد عملا أولا قبل أن تتحنن علي. ما أسمجك أيها الشيخ؟ ألا فلتعلم أن الوزير ابن أبي دؤاد ألحقني بعمل سأكون خلال أيام على رأسه. على رأس أبي دؤاد؟ وما هو هذا العمل؟ أسند إلي ديوان الحسبة. أحقا ما تقول؟ أجل، كنت أريد إخبارك ولكنك أحسنت استقبالي متذمرا شاكيا. ما رأيك؟ هل أكلم الوزير بشأنك؟ ولكني لست من المنهج، ولست ممن يستسيغ أفكارهم. لا يهم، لا أحد سيسألك عن ذلك إن لم تجاهر بالعداوة لإخوتنا. وما شأني بهم حتى أجاهر بعداوتهم؟ جيد، هذا هو المطلوب. لا تردد ما يقوله الغوغاء عنا، ولن يعترض طريقك أحد. وأنا أعدك بأن أكلم الوزير ابن أبي دؤاد في شأنك.
ما هي أحوال الرعية يا أبا العباس؟ إنهم على ما يحب مولاي ويرضى، على أن هناك بعض التذمر يا مولاي. تذمر؟ ومن ماذا التذمر؟ بعض الفقهاء وأهل الحديث خاصة لم يعجبهم أن نجاهر بمعتقداتنا وآرائنا على رؤوس الأشهاد. أي عقول تلك؟ ألا يجدر بهم أن يحمدوا الله على أن أمير المؤمنين سمح لهم بالمجاهرة بمعتقداتهم الفاسدة؟ أيلام صاحب الحق على إظهاره يا أبا العباس؟ ممن هم أقرب إلى الضلالة؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. قل لي، ماذا عن أصحابك المعتزلة؟ إنهم يرفلون في نعمة أمير المؤمنين وينعمون براحة البال، ولا تزيدهم يا مولاي إلا سعيا في دعوتهم ودأبا في نشر عقيدتهم ومذهبهم. لعلهم يتذمرون أيضا. قولك حق يا مولاي، إن رضا الناس غاية لا تدرك. أنا أعلم ما يريدون يا أبا العباس. يريدون مني أن أضيق على الفقهاء وأهل الحديث. إن الأمير أدرى بما يكون وما يجب أن يكون. ماذا تقصد يا أبا العباس؟ ثم أمور تجري لا أطمئن لها، ولكنني سأؤجل نقلها إلى مولاي حتى أتيقن من صحتها. أيجدر بمولاك القلق يا أبا العباس؟ لا أقلق الله راحة مولاي، إنما القلق شأننا. ولكن اعذرني يا مولاي عن الإدلاء بشيء حتى أتيقن من صحته. تيم الله، ما بك؟ أخبرني. ألم أقل لكم إنه يبيعكم للمأمون؟ أعرف أمثال هؤلاء ممن يخفون وراء الابتسامة خبثا زعافا. هؤلاء الذين يسعون وراء الدنيا لا يردعهم دين ولا ضمير. معك حق، معك حق، ليس ذلك ما يشغلني الآن. قل لي، ما العمل؟ وتسأل ما العمل؟ من يقف عقبة في طريقنا يستأصل. تقصد لابد أن اللصوص قتلوه طمعا في ماله. هؤلاء العيارون يحبون المال حب قارون ويتعطشون للدم كما قابيل. لا أظن ذلك يا ابن أبي دؤاد. إذن ماذا يظن مولاي؟ أظن أنه أمر دبر بليل يا ابن أبي دؤاد، وأن من أراد قتل أبي العباس إنما أراد أن يقبر معه سرا كبيرا. إن شاء مولاي محصنا الأمر حتى نقف على حقيقته فنردع مرتكبيه بما يستحق من العقاب. مرني يا أمير المؤمنين. لا يا ابن أبي دؤاد، دع الأمور تجري بقدرها. رحم الله أبا العباس، رحل بسره.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ما وراءك يا ابن نوح؟ أحسن الله عزاءك في أبي عبد الله محمد بن إدريس الشافعي. وقد وصلتنا الأخبار من مصر أن المنية قد وفت. رحمك الله يا أبا عبد الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. يوم صالح، يوم صالح، نحن ذاهبون إن شاء الله. تريدين شيئا؟ أسيخرج معك ولدنا صالح؟ سيصحبني في طريقي إلى حلقة شيخه. لن تفلت إذن من يد أبيك يا صالح، ولن تذهب إلى أي مكان إلا إلى الحلقة. السلام عليكم. في حفظ الله ورعايته. أيها الواثق، إن السنين قد نالت من عمك كما ترى. فداك نفسي يا أمير المؤمنين، إنك أفتى من أن تقول ذلك، وأعلم أنك لو شهرت سيفك الآن لفر منك أبناء المعارك. عمك الآن شيخ هارم مريض متعب. ألا قل لي، ما الأخبار عن أبيك؟ بعثت إلى أبي أخبره عن مرض أمير المؤمنين، وكان الله في عونه إن علم ذلك. حفظك الله يا ابن أخي وأبقى أباك. عشقه للثغور حرمه من أكثر متع الحياة. مولاي، أما زلت تعاني من مرضك؟ إن مرضي يزداد يوما بعد يوم يا ابن أخي. لم أسأل أحدا عنه إلا ومدح به كثيرا. هو رجل ميسور الحال وذو أخلاق حميدة، لم يذكر أحد شيئا يعيبه. متأكد أنت يا قيس؟ أنت تعرف أن سعادة هي ابنتي الصغرى وأريد أن أطمئن عليها. لا تدع خوفك يقف في طريقها يا أبا فوز، واتكل على الله. وهو كذلك، ونعم الاتكال. تفضل. بارك الله. حمدا لله على سلامتك يا مولاي، أراك اليوم بصحة جيدة. الحمد لله، الحمد لله على كل حال يا ابن أبي دؤاد. الحمد لله.
لقد رأيت أن أرسل إلى واليكم في بغداد إسحاق بن إبراهيم بن مصعب أن يسأل القضاة هناك ومن يتصدرون حلقات العلم في المساجد عن قولهم في مسألة خلق القرآن. أتظن الوقت مناسبا لذلك يا ابن أبي دؤاد؟ الحفاظ على عقيدة الرعية من مهام ولي الأمر يا مولاي. أخشى أن يفسد على الناس اعتقادهم بعض دعاة العلم من أهل الحديث إلى ما نصبر على أمر لا يرضاه الله يا مولاي. لقد أمهلنا هؤلاء الفقهاء وأهل الحديث دهرا أن يرجعوا عن غيهم فما رجعوا، فمن شاء يبقى على ضلالته فليبقى. نحن يا مولاي لا نكره الناس على أن يصبحوا مؤمنين، لكننا لن نتحمل جريرة ذلك. إلى متى نتركهم يضلون الناس بأقاويلهم الباطلة؟ إن كان الأمر كذلك فلا بأس. أطال الله في عمرك يا مولاي نصيرا للحق مدافعا عن أتباعه. آن الأوان لتكون كلمة الله هي العليا وكلمة الباطل هي السفلى. غدا إن شاء الله سأبعث لوالينا في بغداد ليكون القول في خلق القرآن هو ميزان الحق، ومن خالف ذلك عاقبناه بحكم الله. أنا عائد إلى البيت. تفقدوا المساجين واحرصوا على حسن سير الأمور وخذوا حذركم. أمرك سيدي. ابن ميسم؟ أجل، عوف بن ميسم الدمشقي رجل ذو مكانة وحظوة بين الناس، وهو من التجار الميسورين. كأن الأمر لم يعجبك. ليس الأمر كذلك يا أبا فوز، لكنك تعلم أن سعادة هي ابنتنا الصغرى وسيصعب علي فراقها. البنت ضيفة في بيت أبيها يا أم فوز، سرعان ما تغادر، وإذا جاءكم رجل ترضونه زوجا فزوجوه. لا أعرف يا مروان، دعني أفكر قليلا. كما تشائي، ولكن اعلمي أن الزوج الصالح نعمة مهداة وهدية مزداد، لا ينبغي التفريط فيه. حدثنا عبد الرزاق، حدثنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 11 ركعة، فإذا فجر الفجر صلى ركعتين خفيفتين، ثم اتكأ على شقه الأيمن حتى يأتيه المؤذن يؤذنه للصلاة. هات ناولني أقرأ ما كتبت. لا حول ولا قوة إلا بالله. عباسة، قد نام صالح. دعه يرتاح قليلا. أم تظنه في مثل جلدك وصبرك يا أبا عبد الله؟ العلم لا ينال بالراحة، يظفر به من جد وتعب. رحمك الله يا أمي. تعالي وانظري ولد أحمد. وأظنها كانت ستتركه يخلد إلى النوم ويترك العلم. إن كان الأمر يضايقك إلى هذا الحد، لم لا تتركه وتتفرغ لأعمالك؟ أترك عملي. أجل، فإن لم تستطع أن تحب ما تعمل فاعمل ما تحب. لديك دكاكينك إن كنت تكره الجلوس في البيت.
أنا رجل أمضى عمره مع العسكر، لا أجد نفسي إلا بين الجند وقعقعة السيوف. زوجي رجل ولوع بالمتاعب، ألست غير راض عن عملك؟ إن الذين جاءوا من بعدي يتولون الآن قيادة الجند والدواوين، وأنا ألقوا بي إلى السجن، ولست أدري ماذا بعد السجن. إنه البيت. غريب أمرك والله، تصبر على العمل معهم ولستما على وفاق. لا أنت تلين لهم أو تعتنق مذهبهم ولا هم كذلك. لا يا فوز، هم أهون من أن أداهنهم وأخضع لهم. لست أنا من يبيع دينه بعرض من الدنيا، سحقا له. كل يوم يبلغ إجلالي لك مداه يا شفيع، فاصبر إن الله مع الصابرين. وخرج ممتعضا كعادته هداه الله. ما بك يا أبا نصر؟ تبدو على غير سجيتك هذا اليوم. لا أكتمك سرا يا ابن نوح، الأخبار غير مطمئنة. أي أخبار؟ أخبار قصر الخلافة. أتقصد ما أشيع عن مرض المأمون؟ لا، الأمر أخطر من ذلك، ولكنني لم أتأكد منه بعد. لقد زدتني قلقا فوق قلقي يا أبا نصر، فما الخط؟ سمعت من أحد الإخوة الذين يعملون في القصر أن المأمون يبيت أمرا بليل. المأمون سيفرض مذهب الاعتزال دينا للدولة. أعوذ بالله من مقت الله. سلم يا ربي سلم. لم أتأكد بعد من الخبر كما قلت لك، فاجعل ما ذكرت طي الكتمان. ولكنه إن كان صحيحا فنحن أمام أيام المحن والابتلاء. لا حول ولا قوة إلا بالله. ليت أبي يأذن لي بالعمل معك يا عمرو. عجبا يا صالح، أيستبدل عاقل طلب العلم بإصلاح نعال الناس؟ يبدو أنك لم ترث عن أبيك حبه للعلم. ومن لا يحب العلم يا عمرو؟ ولكنني أريد أن أساعد أبي على تكاليف الحياة. أتعلم إن رآك الإمام عندي ماذا سيفعل؟ ماذا سيفعل؟ سيطردنا معا. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف هي الأسعار لديك اليوم؟ كما كانت بالأمس أيها المحتسب. وكيف كانت في الأمس؟ أظنك ستقول لي كما كانت قبل أمس. نحن لسنا من أولئك الذين يتلاعبون بالأسعار، نحن نخاف الله، الله فقط. جيد جيد. فبعض من لا دين له ولا ضمير عنده يحتج بالباطل كي يرفع الأسعار كيفما شاء. ما اسمك أيها الفتى؟ صالح بن أحمد بن حنبل الشيباني. ابن أحمد بن حنبل؟ أجل، إنه ابن الإمام أحمد بن حنبل شيخ بغداد وإمامها. الشيخ والإمام؟ هل قلت ما يضحك؟ انتبه لكلامك أيها الرجل، وإلا ستكون العواقب وخيمة.
ولا بد للمسلمين من حاكم مسلم بالشروط التي حددها الشرع، وإلا ضاعت حقوق الناس. فإذا كان السلطان صالحا فهو خير من صالحي الأمة، وإذا كان فاسقا فصالحو الأمة خير منه. ولا أرى الخروج عليه وإن كان فاسقا. ومن خرج على إمام من أئمة المسلمين وقد اجتمع عليه الناس وأقروا له بالخلافة فقد شق عصا المسلمين. هدانا الله وإياهم من الحق. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بدأ المعتزلة ينشرون أقوالا لا أدري مدى صحتها، ولكنها إن صدقت فتلك هي الطامة. هدى الله أمير المؤمنين المأمون، فقد سمح لكل مبتدع أن يتكلم في دين الله بهواه. نسأل الله لنا وله العافية. آمين. يا إمام، لما لا تطلب الدخول على المأمون ووزرائه وأمرائه وتسدي لهم نصحا؟ لا يصلح. الدنو منهم فتنة، والجلوس معهم فتنة، ونحن متباعدون منهم لا نسلم، فكيف لو قربنا منهم؟ وماذا ترى يا أبا عبد الله؟ يا رب، عليك نفسك وادع من حولك، واهجر صاحب البدعة، وتمسك بالقرآن والسنة، ودع ما سواهما ففيهما النجاة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين بعد، فعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة ضلالة. لك غير مرة يا ولد أن تلين في كلامك مع السيد المحتسب. ألا تدري ما قد يصنع بنا؟ إنما أعامله بما يستحق، فهؤلاء سيوف على رقابنا بلا فارس. خف على نفسك يا عمرو، فإنك تكاد أن تودي بنفسك وبنا إلى التهلكة. قل لي ماذا تكره في الدنيا أقول لك أن أرى وجه معتزلي. إذن لا تنظر في وجهه. لو رأيته كيف كان يخاطب ابن الإمام لما قلت هذا يا أبي. يا عمرو، تعرف أن المعتزلة لا يطيقون فقهاء بغداد وأئمتها، ويترقبون يوم الفتك والخلاص منهم. بل قل لا يطيقون أهل السنة والجماعة. وما جدوى الحديث عنهم؟ اسمع يا ولد، نحن لسنا أهلا لاستعداء المعتزلة. الولد الذي تتحدث عنه صار رجلا يا أبي، يعلم ما يجري حوله، ولن يكون يوما ظهيرا لمن يتطاول على الدين وفقهائه. يا ولدي، يقصد أبوك أن علماء بغداد قادرون على التصدي لهؤلاء القوم، أما نحن المساكين فقد نضيع تحت سنابك الفريقين. سكوتنا هو ما جرأ أهل الضلال على النيل من علمائنا. إن لم نتصدى لهؤلاء فالخطر قادم لا محالة، وسيغرق الجميع الطوفان. جد لابنك حلا يا أبي قبل أن يؤدي بنفسه وبنا إلى التهلكة. لابد أن أجد له حلا، فلسنا بحاجة إلى مزيد من المشاكل. ماذا ستفعل يا عامر؟ سأملأ عليه يومه وليله، لا يستطيع فكاكا. سأزوجه. وكيف سيكون زواجه حلا؟ اسمع يا ولد، إنه إن تزوج سيصب جام غضبه على زوجه، فيكف عن التعرض للمجوس. تقصد المعتزلة؟ أيا كان لا فرق. لا حرمنا الله من ذكائك وحسن تدبيرك يا أبا عمير. فاجمع من بحضرتك من القضاة واقرأ عليهم كتاب أمير المؤمنين هذا إليك، فابدأ بامتحانهم فيما يقولون وما يعتقدون في خلق الله القرآن وإحداثه، وعلمهم أن أمير المؤمنين
غير مستعين في عمله ولا واثق فيما قلده الله واستحفظه من أمور رعيته بمن لا يوثق بدينه. ما لنا نحن هذه المسائل؟ ألا يرغبون عن هذه الأمور؟ خلق القرآن أي جدوى من وراء ذلك لا أدري. كل حين يخرجون علينا بمصيبة جديدة تفتن الناس. غفر الله لأمير المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا بالأمير أبي عبد الله. وصلك كتاب أمير المؤمنين؟ عندك علم بذلك؟ تعرف أن قاضي القضاة الأمير ابن أبي دؤاد يحرص على أن يطلعني على دقائق الأمور. أعرف، ولكن يرى. هل أرسلت في طلب القوم؟ لم يكد الكتاب يصلني يا أبا عبد الله. هذه الأمور يفسدها التواني والتأني أيها الوالي، والأجدر الإسراع بنفاذها. سأحرص على ذلك بما أمرت. وبسرعة. حدثي بغداد عن ذكرى إمام المسلمين رابع الأقمار في مشكاة خير المرسلين. حدثي بغداد عن ذكرى إمام المسلمين